يا صباح الورد والفل والياسمين على اختي وحبيبتي وصاحبتي اللي بتتابعني. وحشتوني كمان مره، وحشتوني. النهارده جاي لكم فيديو جديد، وبعتذر جدا جدا ان الفيديو اللي فات قلت لكم هنعمل نواعم العيد مع بعض الفيديو الجاي، ولكن العزومه بتاعت بابا وماما كنت عازماهم اصلا من امبارح، وانا بعمل لكم الفيديو ده قبلها بيوم ان العزومه هتكون السبت، وانا ما كنتش مفكره ان بكره السبت، فاهمين؟ فانا الفيديو ده هينزل لكم يوم السبت، تمام؟ بس انا عازماهم يوم السبت، فبحضر للعزومه، فقلت اعزمهم كده ونتجمع كده يوم كده مع بعضينا، وبعد كده ايه نبدا في شغل نواعم العيد. اول حاجه تعالوا اقول لكم جبتوا ايه للعزومه. انا طبعا كنت محتاجه بيض، والبيض عندي قرب يخلص، فكنت جايبه كرتونه البيض دي، قلت منها هستخدم منها لحاجه العيد، والباقي اخليه عندي واحط منه الجلاش او اي حاجه. وجبت حاجه العزومه هوريكم ايه، وهقول لكم انا قررت ان انا اعمل ايه. وعايزه اعمل حاجات ما يكونش برضو هم عملوها، واعمل حاجات مختلفه، يعني مش نفس الحاجه اللي انا اتعزمت عليها، فاهمين؟ فتعالوا بقى نشوف الحاجه اللي جبناها ايه، وهنعمل اكل ايه في العزومه. ولازم تكون عزومه حلوه كده وتشرف، انا هعزم ماما وبابا واخواتي، فلازم تكون العزومه كده ايه تشرف يعني، وتكون حاجه مختلفه عن اللي هم عاملينها. فتعالوا كده نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. حط لايك للفيديو ونقول كده بسم الله ونبدا الفيديو بتاعنا. اول حاجه انا جبت كرتونه البيض دي عامله 140 جنيه. البيض اللي هو بيض كبير، يعني البيضه كبيره، مش بيض صغير. في البيض صغير قوي بس صغنن قوي كده، دي كانت عامله 125. فانا فضلت اجيب ايه اللي هي البيضه بتاعتها كبيره احسن، يعني البيضه بتاعتها معقوله شويه، شايفين اهي. فكرتونه البيض دي عامله 140 جنيه. اول حاجه كده جبت كيلو من الرز البسمتي. الرز البسمتي عامل 70 و80 تقريبا، مش عارفه 90 و100. انا جبت ده عامل 80 جنيه. الحبايه بتاعته رفيعه وحلوه كده، والرز ده حلو يعني بيرمي كتير كده، وتحس ان الكميه بتاعته زادت، وما شاء الله بيبقى حلو يعني. فجبت كيلو كده، انا عندي نص بس، ده جايباه كده للعزومه، الحاجه اللي عندي ملهاش دعوه. جبت كمان علبة كوفي بريك، عشان لو بعد الفطار حبينا بقى حد نشرب كوفي بريك وكده، او نشرب قهوة او كده يعني، فانا واخواتي بنحبه، فروحت جايباه. جبت كمان كريم شانتيه، كيس كريم شانتيه بالكريمه اللباني على الكيس اللي عندي اللي انا كنت جايباه. وجايبه برده كريم شانتيه خام سايب، هوريهولكوا دلوقتي ماشي. الكيس ده عامل 25 جنيه، مكتوب عليه بالكريمه اللباني زي ما انتم شايفين كده، طالع جديد فهجربه. جبت كمان نص كيلو من القطايف. نص كيلو القطايف ده عامل 25 جنيه، لا 20 جنيه، جايباه ب20 جنيه، تمام؟ عشان اعمل حلويات، اعمل قطايف بقى ايه، ونشوف هنعمل حلويات ايه تاني. يعني مش هعمل قطايف بس، يعني هعمل جنبها انواع حلويات تاني. جبت لفه السمبوسك دي عشان احشيها جبنه. السمبوسك اللي انا عاملاها في تحضيرات رمضان كلها عاملاها محشيه لحمه مفرومه. فانا دي جايباها عشان هنحشيها جبنه مع بعض، جبنه مطبوخه كده وزيتون وجبنه موتزاريلا، وهندلع الدنيا يعني ماشي. فجبت لفه السمبوسك دي عامله 25 جنيه. جبت كمان جبنه دي جبنه صفرة كده، جبت نص كيلو، ودي جبنه بيضه بالفلفل نص كيلو. فانا جايباها بالفلفل، هاخد الجزء اللي بالفلفل ده واحطه برده مع الحشوه اللي هعملها للسمبوسه، بتبقى حلوه جدا وطعمها حلو. الجبنه دي مع الجبنه الموتزاريلا مع الفلفل الالوان والزيتون والحاجات الحشوه اللي بنحطها كده، بتدي ميكس رهيب وبيبقى حلو جدا جدا. وهحط منها كمان شويه سلطه كده من الرومي المدخن على الحاجات دي. المهم كل ده هتشوفوه معايا ان شاء الله. تعالوا بس نشوف ايه جبنا ايه تاني. جبت زي ما انتم شايفين كده، ده نص كيلو من الكريم شانتيه عامل 60 جنيه. الكيلو ب120، ده نص كيلو ب60 جنيه. جبت كميه كبيره عشان كل شويه اجيب ربع في ربع، فانا قلت اجيب نص كيلو واخليه عندي. بستخدمه في حاجات كتير طبعا الكريم شانتيه انتوا عارفينه، وممكن اعمل بالكنافه بالمانجا، وممكن اعمل القطايف، لسه ما قررتش بالظبط هعمل ايه. جبت كمان نص كيلو من الجبنه الموتزاريلا. الجبنه الموتزاريلا عامله 120، نص كيلو ب60 جنيه. نوعها الحمد، بصراحه حلوه جدا، وكنت عاملاها معاكم في اللي هو الكريب، وكانت بتمط وحلوه جدا وجميله، نوعها كويس قوي. ده نص كيلو ب60 جنيه. جبت كمان كيس فروتي، هعمل عصير برتقال وهزود ده معاه، يزود لي النكهه شويه، فاهمين؟ اللي هو برضو ايه يعني، يزيد شويه ويزود النكهه شويه، ويزود لي كميه حبه، وبيبقى طعمه حلو قوي لما بحطه. طبعا انا عارفه
معلش عفوا عشان الصوت ده. انا عارفه ان طبعا هو مش صحي، بس احنا هنحطه على برتقان بيور، فاهمين؟ فيبقى حلو. احط برتقان على يوسفي، فبيبقى ميكس حلو قوي، ميكس رهيب. جبت كمان هنا اسانس ده اسانس التمر او ريحه التمر ولون التمر. وجبت ملح ليمون. انا كان عندي بس هو اداهوني كان باقي ليا ومعهوش فكه، فادولي قلت مش مشكله، علشان هعمل ان شاء الله تمر في البيت. عملته معاكم السنه اللي فاتت وهعمله السنه دي. انا ما بشتريهوش، انا كان عندي حبه وخلصوا، فالكميه دي هعملها على كيلو سكر. يعني الكميه دي كده هتكفي معايا كيلو سكر. ده الاسانس اللي هو ريحه التمر هندي، وده اللون بتاع التمر هندي. بجيبهم من عند العطار ماشي، عشان طبعا ولاد اختي واخواتي وبنت اختي الاصغر مني واختي التانية طبعا وولادهم، يعني الاطفال بتحب التمر، هم صغيرين بيعشقوا التمر. فقلت برضو ايه اعمل معاه ايه تمر، واعمل كده ايه يبقى عندي برضو، وهم كمان يبقى كميه حلوه يشربوا منه براحتهم. ده كده بالنسبه للحاجات دي هشيلها بقى على جنب. وجبت خيار وجبت طماطم، حطيتهم في التلاجة ماشي. قلت لجوزي جابهم لي وهو جاي. تعالوا بقى نشيل الحاجات دي كده عشان اوريكم كمان اللحمه اللي انا جبتها. بصوا، اول حاجه انا جبت لحمه للشوي. ثواني هشطط. قررت ان انا هعمل مشوي. طبعا احنا اتعزمنا على محشي وتعزمنا على رز بسمتي وجلاش، وعايزه اقول لكم بابا وماما واخواتي زهقوا من الرز البسمتي والجلاش واللحمه. طبعا اتعزمنا عند عمي وعند جدي يعني اتعزمنا كل العزومات كانت على محاشي وعلى رز بسمتي وجلاش. وما كنا بنعزمهم برضو على نفس الاكل. فالواحد زهق بقى من المحشي، ولسه واكلين والله محشي امبارح. فالواحد زهق بقى من المحشي والحاجات دي، فقلت انوع واخليها مشاوي. قلت اعمل لهم لحمه وكفته مشويه. للامانه ما جبتش فراخ عشان الفراخ غاليه شويه، والفراخ اللي عندي برضو انا مقسماها على عددنا، يعني لو انا طلعت برضو مش هتكفي. فانا قلت لا، اجيب اللحمه بزياده شويه واجيب معاها كفته، ونعمل عزومه مشاوي بقى كده حلوه، لحمه مشويه وكفته وايه، ونظبط الدنيا كده. اللحمه جايباها لحمه صغيره مخصصه للشوي. الكيلو عامل 430 جنيه ماشي. ودي برضو لحمه تانية كده. بصوا، هو دي عاملها لي، دي نهد ماشي، دي نهد. انا بقول مش عايزه دي، قال لي لا دي نهد بتبقى حلوه قوي في الشوي. فانا قلت له ماشي تمام. حط لي حتتين كده. دي لحمه وسط، يعني من عند اللي هو بيبيع اللحمه اللي هي الكبيره، بس هو لحمه وسط. فاحنا مجربينها منه قبل كده، حلوه في الشوي برضو، وما بتاخدش وقت. مش ما بتاخدش وقت قصدي، يعني بتاخدش سوا، يعني بتستوي على طول ماشي. فجبت دي اهي، دي من هو بيبيع لحمه صغيره، دي بيبيع اللحمه الوسط ماشي. طبعا بيقطعها شرايح وبيدقها. لو انت هتجيبي من اللي هو بيبيع اللحمه الوسط او اللحمه الكبيره، هتجيبيها من الاميريه. حته اللحمه اللي من الاميريه بتبقى حلوه جدا، وبتبقى حلوه قوي في الشوي. خليته كمان اداني ماسوره. الماسوره انا دي علشان يعني انا بيكسرها لي 3 حتت كده، وبعدين كل قطعه في كيس. انا مثلا هعمل مشوي وهعمل رز بسمتي، فباخد ماسوره عشان اعمل بيها شوربه، عشان اسقي بيها ايه الرز البسمتي. الماسوره حسبها لي بكام؟ حسبها لي ب20 جنيه ماشي. ده بالنسبه كده للحمه. جبت كمان شنطه كفته من عند الحاسب. جبت شنطه الكفته دي عامله كام مش فاكره قوي، بس الكيلو واقف فيها ب170 جنيه ماشي. فجبت كده شنطه كده زي ما انتم شايفين. هشيل منها كيلو اخليه عندي هنا، والباقيه هتتشوي مع اللحمه. هعمل بقى جنبها سلطه خضراء، هعمل سلطه طحينه. عندي طحينه اللي انا كنت جايباها قبل كده، عندي برطمانين من دول ماشي. فانا كده عندي الطحينه. هتبل بقى معاكم اللحمه، وهجهز الحاجات ايه ان شاء الله كده ايه للعزومه بامر الله. فدي كده الحاجات اللي انا هشتريها جبتها يعني العزومه.
مع التمر، مع ان انا هطلع بقى معايا، هوريكم. طلعت كيسين مانجا زي ما انتم شايفين، واحده قطع وواحده عصير عشان اعمل عصير مانجا، والمانجا القطع هشوف هعمل ايه كنافه بقى بالمانجا وكده. تمام. وطلعت كمان معايا كيس فراوله اهو زي ما انتم شايفين برضو علشان اعمل عصير فراوله. وهعمل كمان خشاف. ماشي. هعمل خشاف بلح يعني، وخشاف وكده، انتوا عارفين الخشاف يعني. ماشي. وهشوف برضو هعمل حلويات ايه. وطلعت كيسين لحمه مفرومه عشان هعمل جلاش باللحمه المفرومه. بصوا بقى، اول حاجه انا هعملها الماسوره دي، هشيلها كده المها في اكياس، هعين كل قطعه في كيس عشان لما اجي استخدمها. ماشي بالشكل ده. وطبعا بطلعها من الفريزر، بشطفها كويس، بغسلها، وبعد كده ايه بروح حطها في الحله. هعين بقى المواسير كده، هخلي واحده بس عشان استخدمها بكره ان شاء الله، بس هسويها دلوقتي. ماشي. و هشوف عندي كده، لو عندي شوربه دسمه في الفريزر هطلعها وعين الماسوره، ما عنديش هعمل الماسوره. والكفته دي هقسمها، هاخد اللي انا هعملهم، والكيلو اللي انا هاخده هشيله برضو، هحطه في كيس، هقسمه على كيسين كده واحطه في التلاجة. وعين بس الحاجه دي، وبعد كده ارجع تاني معاكم نتبل بقى اللحمه ونجهز بقى الحاجه اللي هنعملها بكره للعزومه. بدات بقى ان انا اعين كل حاجه مكانها كده. اول حاجه هشيل بس الجبن والحاجات دي كلها، عينها كل حاجه مكانها علشان ايه نتبل بقى اللحمه. الجبنه هنا دي انا حطيتها كده، هحط الجبنه الاتنين يعني، جبت العلبه الكبيره دي احط الجبنتين مع بعض. هشيل بس الحته اللي هي فيها الفلفل دي عشان هحطها من ضمن الحشوه بتاعه السمبوسه. وهحط الجبنه البيضه والصفرا مع بعض، لان انا يعني ما باجي استعمل منهم بحط ميكس كده مع بعضه. وكمان هما الاتنين هيبقوا في علبه واحده يعني، وهما هيحترموا نفسهم يعني، ومش هيجوا على بعض. دي مش هتيجي على دي. زي ما انتم شايفين الجبنه يعني قطعه واحده، وكمان مش اللي هي سايله ولا حاجه، فمش هيجوا على بعض. هحطها بقى كده في التلاجة هي والجبنه الموتزاريلا. وهعين بقى الحاجات دي كده عشان اوسع لنفسي كده الرخام عشان نتبل اللحمه كده مع بعض. هحضر برضو القطايف دي دلوقتي، السمبوسه والحاجات دي. هشوف ايه اللي يتعمل دلوقتي برضو واجهزه واعمله. وهشوف ايه برضو الحاجه اللي هي المفروض يعني تتعمل، والمفروض تبقى صبحه فاهمين، وخليها ايه لبكره بقى ان شاء الله. اول حاجه بقى انا اجيب اللحمه كده، هحطها بقى في البوله دي. قلت ان انا هتبل اللحمه الصغيره لوحدها، واللحمه اللي هي الوسط دي لوحدها، او الكبيره يعني. تمام. عشان يبقى ايه برضو واحنا بنشويهم نبقى عارفين يعني ايه دي هتاخد سوا قد ايه ودي سوا قد ايه، عشان ما احطهمش مع بعض. احط الصغيره مع الكبيره ويتحطوا مع بعض في دور واحد كده على الشوايه. وتبص تلاقي مثلا اللحمه استوت بسرعه، والتانيه لسه اللي هي الكبيره نص سوا، او لسه بتشد مثلا ما استوتش كويس. او ممكن تكون اللحمه الكبيره استوت كويس بس اللحمه الصغيره استوت من قبلها بحبه وتنشف معاكي. فلازم الصغيره كلها تستوي مع بعضها، تحط في شوايه لوحدها مع بعضها، واللحمه الكبيره برضو تتحط في دور كده على الشوايه مع بعضها. المهم بقى حطيتهم كل واحده لوحدها كده، وهبدا بقى ان انا اعمل التتبيله بتاعتهم. جبت بصلتين كده، هبدا ان انا اقشرهم. هضرب الكلام ده كله معايا في الكبه او في الخلاط يعني. بصلتين هقشرهم كده وهروح اغسلهم. غسلت معاهم كمان كده قرنين فلفل لونهم احمر. وما كانش عندي فلفل اخضر رومي، فلقيت اللي هو موجود احمر بس، وكان عندي اخضر بس لقيت كان معاهم كام قرن فلفل حمر كده، خلولي الفلفل كله بقى احمر. فانا خدت قرنين كده حمر، وخدت كمان طماطميتين والبصل كده، وهضربهم في الكبه كويس. او انا بحب في التتبيله بتاع اللحمه البصل هو اللي بيبقى كتير شويه، ما تبقاش الطماطم عكس الفراخ. يعني لو بتبل الفراخ بخلي الطماطم كتيره شويه، لكن اللحمه البصل هو اللي بيبقى زياده شويه، لكن الطماطم بستكفي بطماطميه واحده كبيره او 2 صغيرين يعني. حطيتهم بقى ضربتهم كده في الكبه، نعمهم كويس قوي. وبعد كده بقى ايه هحط عليهم بقى ايه التوابل اللي انا هتبل بيها اللحمه. عايزه اقول لكم ان تحضيرات العزومه دي قبلها بيوم بتريح كتير جدا جدا، وتيجي تاني يوم ما تحسسكيش ان انت متوتره وبتجري ورا نفسك كده، او الوقت بيجري وراكي. لا، بتعملي حاجاتك كده بسهوله وبسلاسه، وبتخلصي بدري كمان، وبتبقى كل حاجه معاكي متظبطه.
المهم حطيت بقى هنا على التوابل كده شويه من الفلفل الاسمر، وهحط كمان بهارات لحمه. بهارات اللحمه دي اللي كنت عاملاها حلوه جدا، ممكن تجيبي بهارات لحمه من بره او بهارات مشاوي بتبقى حلوه قوي. حطيت كمان ربع معلقه بسيطه من الشطه، مش هتبقى حراقه بس بتديها طعم حلو. حطيت معلقتين صغيرين من الملح. الملح هنا حسب الرغبه، بس ما تحطيش ملح كتير عشان تستوي معاكي كويس وما تشدش معاكي. حطيت كمان معلقتين كده من الصويا صوص. انا هنا حاطه ضعف المقدار اللي بحطه علشان خاطر هتبل طبقين اللحمه. حطيت كمان كده حوالي 3 معالق من حطيت معلقتين من دبس الرمان و3 معالق من صويا صوص. بستخدم الصويا صوص الغامق، وما بلاقوش بجيب الفاتح. حطيت كمان رشه من الروزماري، وحطيت حوالي معلقه كده من زيت الزيتون، دي اختياري، المفروض بنحط معلقه زيتون معلقه زيت نباتي عادي عشان بس تدي اللحمه لمعه كده، فاهمين؟ فانا قلت استبدلها واحط زيت زيتون. قلبتهم بقى كويس جدا جدا كده مع بعض. عايزه اقول لكم ريحتهم جباره، ريحتها حلوه قوي قوي من قبل ما تتشوي. المهم لبست قلافز كده، وعشان هتبل بقى ايه اللحمه بايدي. انا ما بحبش احط التتبيله كده واقلبها بالمعلقه كده وخلاص واسيبها، لا، انا بحب ادعكها كويس جدا جدا بايدي علشان كل قطعه لحمه كده ايه تتشرب وتتغلغل كده في قلب التتبيله كده كويس قوي. فبحب اعملها بايدي كده، ادعك اللحمه كلها كده بايدي عشان اللحمه كلها كده اضمن ان هي دخلها التتبيله كلها يعني. قلبت بقى دي كويس، وهقلب التانية كمان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. خلاص كده برضو قلبت التانية، وخلاص كده هغطيهم بقى بكيس واحطهم كده في التلاجة. حطيت ما بينهم هما الاتنين كده صينيه، وهخليهم بقى في التلاجة كده لبكره. عايزه اقول لكم التتبيله قبلها بيوم بتبقى حلوه جدا جدا جدا. نيجي بقى لحشوه السمبوسه. حطيت كده قطعه من الجبنه، وحطيت هنا ده زيتون وفلفل الوان وزيتون برضو ملون اخضر واسود كده متقطع قطع صغيره. وحطيت كمان سلطه كده من اللي انتوا شايفينها دي بتبقى رومي مدخن على لانشون بالبسطرمه، على جبنه فلامنك، على يعني تشكيله كده بجيبها انا من هايبر، بتبقى حلوه قوي. بقطعها لقطع صغيره، بخليها في العلبه كده، بحط منها في البيت في الحشوات، بتبقى حلوه قوي، بستخدمها يعني في حاجات كتير. حطيت كمان شويه كده من الجبنه الموتزاريلا، وهقلب بقى اعجنهم كده بايدي في بعض عشان الجبنه اللي هي الجبنه البيضاء اللي انا حطيتها في الاول هي اللي هتمسك لي المكونات دي كلها مع بعض. يعني المكونات دي بتبقى مفرفته كده، فانا بحط عليهم الجبنه البيضاء دي بتمسكهم كده في بعض زي ما انتم شايفين. وخلاص كده بقت جاهزه معايا. هبدا بقى ايه اجيب السمبوسه بتاعتي واحشيها. همسح بس كده على طول اول باول عشان لما اخلص ما يبقاش في حاجه، يعني ما يبقاش واقفه بتاع بمجهود وبعد ما اخلص الاقي المطبخ عايز يتنضف ورايا. لا، بنضف كده اول باول. واي حاجه برضو، اي طبق، اي حاجه بتفضى معايا حتى لو معلقه، بلف ورايا على الحوض كده اغسلها واعينها برضو مكانها. جبت بقى السمبوسك، وهبدا بقى ان انا احشيها كده واحط على الصينيه جنب كده لما اخلص الكميه دي كلها. السمبوسك دي بقى انا هحشيها ومش هقليها دلوقتي، يعني انا هحشيها كده جاهزه واروح حطها في الفريزر بالصينيه بتاعتها كده زي ما هي، هملى الصينيه واروح ملبساها برضو كيس وبحطها في الفريزر كده بالصينيه بحالها. وبكره برضو ان شاء الله يعني اجي على الفطار بقى كده، اللي هو مثلا بعد ما اخلص الاكل كله ببدا بقى ان انا اقلي السمبوسه عشان برضو بتبقى عايزه ما تبقاش معموله من بدري. هطلع الصينيه من الفريزر تهدى يا دوب بس كده دقيقتين 3، وبعد كده هروح قليها على طول. هنا جانا بقى خلصت مذاكره وجت قالت لي اساعدك يا ماما، قلت لها اقفي ساعديني. هنا يا جماعه انا كنت خلاص يعني كنا بالليل صليت وخلصت وصليت التراويح، ورحت عامله لي كوبايه قهوه كده شربتها، وقعدت شويه يعني كده وقريت ورد القران بتاعي. وبعد كده بقى ايه قلت اما اقوم بقى ايه احضر في الحاجه. يعني خلصت. وفي السحور انا ما سحرتش، انا عملت لهم هم كده جبنه وبيض وحمرت لهم بطاطس قعدوا يتسحروا، وانا ايه عملت الحاجه دي باكل يا دوب علبه زبادي بس. مش كل يوم كده، ساعات بتسحر وساعات لا، بكتفي بعلبه الزبادي. المهم بقى قلت اعمل العصير. جبت بقى الشفشق ده كده معايا، وجبت كيس تانج فضيته فيه، وجبت هنا اليوستفندي كان عندي عصرته كده حوالي برضو لتر الا شويه كده من عصير اليوسفي. حطيت عليه كيس التانج، وحطيت له ميه كده، زودته لتر ميه، بقى معايا لترين كده من عصير اليوسفي حلو جدا. يعني كيس الفروتي ده
بالبرتقال، فانا حطيته عليه زود لي الكميه، وكمان بيزود نكهته، وكمان برضو حاجه ايه اللي هو برضو فيها حاجه طبيعيه، فاهمين؟ عصير فريش برضو شويه. الفراوله دي بقى هي زي ما انتم شايفين فكت معايا وخلاص، يعني اقدر ان انا اضربها في الخلاط عادي. فانا بقى هفتح الكيس كده وافضيها وهضربها بالهاند بلندر. عايزه اقول لكم العصاير دي لما تتعمل من قبلها بيوم بتبقى حلوه جدا جدا جدا. يعني اي عزومه او حتى انا عامه لما بكون عايزه اعمل عصير بروح عاملاه بالليل بعد السحور. بيبقى عندك مساحه ان انت تدوقيه وتظبطي السكر بتاعه، غير ما انت صايمه بقى تحطي تبقيش عارفه دلع ولا حادق وتضطري تقعدي تدوقي وكده. لا، بحب اعمله من قبلها كده، يبقى انا ايه متاح معايا ان انا ادوق العصير واظبطه ويبقى ايه مظبوط كده على الشعر، يبقى حلو ولا مسكر قوي ولا هو ناقصه سكر ولا حاجه. تمام. فلو تعملي عزومه في رمضان او في غير رمضان، لو انت صايمه ولا حاجه، بتروحي بقى تعملي العصير كده قبلها، بتقدري ان انت تظبطيه وتظبطي السكر بتاعه بمنتهى السهوله يعني. انا هنا كده كنت هحط القمع، وبعدين قلت ايه هو الشفشق واسع يعني مش محتاج قمع ولا حاجه، فشلته ورحت حاطه بقى الفراوله كده، ورحت مزوداها ميه، هي كانت تقيله جدا طبعا علشان متلجه، وعشان هي يعني يعتبر فراوله كده بيور ما فيهاش اي حاجه، انا مش عايناها بعصير ولا اي حاجه. انا بحط عليها سكر واركنها كده ساعه وبعد كده بفرزها. طحنتها بقى كده وحطيت زودت الميه ودقتها، طبعا بدوق عادي خالص، احنا بالليل زي ما قلت لكم، فانا بدوق بقى كده العصير واظبط السكر بتاعه كده. خلاص بقى تمام معايا. بلبسهم بقى كيس كده عشان لما احطهم في التلاجة، لو في اكل في التلاجة او اي حاجه ما يكرفوش او ياخدوا من طعم اي اكل في التلاجة، وخصوصا ان انا حاطه كمان لحمه وكده، فقلت لا الاحسن ان انا اغطيهم كده بكيس. خلصت بقى عينته، وتعالوا بقى نعمل التمر هندي. التمر هندي انا بعمله في البيت بقالي سنتين، ما بشتريهوش من بره خالص خالص. جبت بقى بوله وجبت كيس سكر كيلو، وحطيت فيه اللهم صل على النبي اللون بتاع التمر، وهقلبه كده مع بعضه، وبعد كده هحط قصنص التمر. خلاص كده بقى جاهز معايا. وبعد كده بحط ملح الليمون. ملح الليمون ده بقى بتحطي حسب رغبتك انت، مثلا عايزاه مزز قوي، عايزاه يكون الملح الليمون فيه خفيف شويه. طبعا احنا ولادي بيحبوه مزز جدا، وانا برضو لو شربته بحب التمر اللي هو بيبقى مزز كده، فبكتر شويه من ملح الليمون وبقلبه كويس. طبعا انا قلت لكم في اول الفيديو خالص وانا بوريكم الحاجه اللي انا جايباها اشتريته بكم وكده، يعني دول تقريبا كنت جايبه شويه دول ب20 جنيه تقريبا او ب15، يعني تروحي تقولي عايزه ب15 جنيه او ب20 جنيه لون تمر، وب20 جنيه قصنص تمر، ويديكي بقى الحاجه دي. ممكن كمان لو انت عند عطار برضو كويس وبيعمل الحاجات دي، تقولي له انا عايزه حاجات كيلو سكر بتاعه التمر، ولو عايزه حوايج كيلو تمر، حوايج التمر لكيلو سكر، ان انا اعمل بيه كيلو سكر، فهو يروح مديكي بقى. ولو ما عندكيش ملح ليمون هيديكي برضو، يعني هديكي لون وقصنص وملح ليمون يكفوا كيلو سكر، وتاخديهم بقى وتعمليهم عندك في البيت، بيبقى حلو جدا. انا الكميه دي تعمل كيلو ونص، بس انا بحبه يبقى تقيل، لان يا دوب باخد معلقتين بس كده في الشفشق وازود عليه كله ميه، وببدا ان انا احط سكر، فبيبقى لونه بني كده شوكولاته، بيبقى حلو قوي، وطعمه بيبقى جميل كده مسكر، وفي مزازه كده، بيبقى حلو قوي. المهم بتحطي اللون على القصنص كده كله زي ما شفتي معايا، وبعد كده بتبداي بقى ان انت تقلبيه كويس قوي مع بعضه. ممكن لو احتاجتي ميه تحطي ايه ربع كوبايه ميه وتقلبيه كويس قوي مع بعضه، يبقى بحيث ان السكر يبقى عامل زي الرمله المبلوله كده. وخلاص كده بقى جاهز معاكي احلى تمر. عبيته بقى في البرطمان زي ما انتم شايفين، وهبدا بقى ان انا احط بقى ايه معلقتين كبار مليانين كده هرمي في الشفشق، هزود عليهم شويه سكر وهحط عليهم ميه. عايزه اقول لكم ان انا حطيت شويه السكر دول وحسيته عايز يبقى مسكر زياده شويه، بس قلت لا، هو كده كده لسه في سكر راقد في قعر الشفشق يعني. فاديته تقليبه وقلت هو على بال بكره ان شاء الله هيكون السكر ده خالص، ويكون ايه اتظبط يعني. عايزه اقول لكم كان زي العسل، والعيال خلصوه ما شاء الله. عملت لهم شفشق تاني وشربوه، عجبهم التمر جدا جدا، عجب كبار وصغيرين. فيعني اعملوا كده في البيت، هيوفر معاكم كتير قوي قوي قوي، وهتلاقوا طعمه جنان احلى من بره بكتير، وبجد هتلاقوه موفر معاكم كتير جدا. بس كده دي اخر حاجه عملتها بقى، يعني انا خلصت التمر وعينته في التلاجة، لقيت الفجر جدا، فخلاص كده هنهي معاكم بقى الفيديو، واخش اصلي واخش انام. وبكره بقى ان شاء الله في الفيديو الجديد نبدا بقى نشوف هنحضر ايه بقيه الحاجه ايه، نكمل بقى يعني مع بعض كده الحاجات اللي هتتعمل بكره. متنسوش بقى تحطوا لايك للفيديو، استنوني الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.